السلام عليكم. هذا الفيديو غادي يكون طريقه تفصيل القبيه الشتوية. هي سهلة في الفصاله ديالها ولكن كتجي زوينة، يعني كتلبسيها في الدار انيقه وكتجي زوينة احسن من ال peignoir. المهم هنايا غادي نطوي الثوب على 4 وغنبدا الفصاله. ديري القياس ديالك ولا القياس ديال الكليانه ديالك. انا درت القياس ديالي وهبطت الكتاف طيحتهم ب 3 سنتيم، وعاد باش غادي ندير الدورة ديال التركيز غادي نسطرها، وعاد باش غنعبر الطول الكلي ديالي اللي بغيتها حتى لفين بغيتها توصل القبيه ديالي. صافي وكنقطع الثوب. ملي قطعت الثوب ديالي دابا غادي ندوز للكمام. غادي نعبر الكم ديالي شحال فيه، غادي ندير الكم ديالي زائد هذيك التركيز اللي خليت. صافي هكا كتكون القبيه ديالي تسالات، وغادي ندوزو للخياطه. صافي دابا بديت الخياطة في البياسه ديالي. بديت من الجيب اول حاجة، باش ملي غادي نخيط الجيب على الامام ديال القبيه ونجي نجمع البياسه غادي تجيني ساهله في الجميع ديالها. صافي دابا ملي عبرت لاستيك على يديا درتو الكم ديال القبيه. دابا غادي نجمع البياسه ديالي بالخياطه، غنخيط من الكم غادي نخيط حتى نجمع البياسه ديالي كاملة حتى لتحت. صافي اخر حاجة هي ال finition. درت السورجي للبياسه ديالي كاملة باش تفينا، وهكا كتكون البياسه ديالي واجدة. وهنا غادي سالي la vidéo ديالي، نتلاقاو في الفيديو الجاي. بسلام عليكم.